تحية لكل اصحاب الصالات الرياضية. بشرى ساره، نقول لكم وصل جهاز الجمع المتقابل موديل 2025 الى شركة باور هاوس العراق. كان فترة شحبي وهسه جبنا حاويات لكل القاعات، بعد ما تنتظر 3 اشهر و4 اشهر بين ما يوصلك الجهاز، هسه قطع فوري في شركة باور هاوس العراق. هو جمع هو نشر بآن واحد، وباع الوزن لي وين يوصل؟ الى 120 كيلو غرام، مو pound، كيلو. بي slide حسب طول اللاعب. جهاز بنته ايطالي، او تاخذ جمع متقابل يشتغل على اسفل الصدر وبنفس الوقت تاخذ نشر للجانب. تميز هذا الجهاز حتى بالارضيه حفر بنته، وهاي الدوسه مال الراس، وهذا الوزن، وهاي القوايش مالته. احسن ما تاخذ لك جهاز صيني وتظل حاير بالبكرات وعاطل، هذا جهاز بنته اصلي ايطالي للوكاله الحصريه لدى شركة باور هاوس العراق للكابتن حسن فؤاد الشحماني.